الدحقه الدحقه. انا الحين تو واحد عماني قال لي ان هذا اللي هني السهم، اللي مني السهم اللي ضربوا فيه ناقة سيدنا صالح، وهذا اللي كانت تضرب فيه بريولها علشان يطلع مكان. هذا شنو؟ ها؟ دحقة الناقة اللي طلعت من الجبل، لأن هذا أساسا كان جبل. شوفوا. هذه كم عمرها؟ وش فيها عوية؟ الاف. ابو يوسف، هذا وين؟ هذا نبي عمران. نبي الله عمران. نبي عمران موجود القبر هنا، بقبر طويل. هذا كله اتوقع مكان طوله. بشكل غير متوقع. okay. تشوف داخل وتصور القبر بروحه يعني. okay. ما شاء الله. هذا 30 متر، رجل مني، راس منه. نبي الله عمران عليه السلام، ابو مريم عليه السلام. ابو مريم، صح، ايه. وشوف منك صوره قديمه. إيه. القران. okay. فضل مني. شوفوا. هني الراس، طبعا قرينا الفاتحة، والطول 30 متر، لأن قبل ما هم كانوا طوال، احنا اللي كل مالنا نقصر. طبعا الطول 30 متر، صح؟